Orthographe, l'accord du verbe avec son sujet. الاتفاق بين الفعل وفاعله. L'accord du verbe avec son sujet. فاعل ديالو ديال le verbe. Ce que je sais, entoure le verbe. Entoure le verbe. دير دائرة على الأفعال. Et souligne le sujet dans chaque phrase. وسطر على الفاعل في كل جملة. entoure le verbe. دير دائرة على الفعل. وسطر على الفاعل في كل جملة. La maîtresse chante avec les enfants. الأستاذة تغني مع الأطفال. إذا الفعل شنو هو الفعل اللي كيدار؟ لو فيرب شونتي. شنو كيدار هو أن الغناء كاين، الغناء قدام. شكون اللي كيدير هذا الفعل؟ شكون اللي داير هذا الغناء هذا؟ شكون اللي كيغني؟ لا ميتريس، المعلمة ولا الأستاذة. إذا دورنا على الفعل وسطرنا على الفاعل، شكون اللي كيدير هذا الفعل. دوزو الجملة الأخرى. لي بيتيت في، الطفيلات الصغار ولا البنيات الصغار، بنيات الصغار. جو على ماريل، كيلعبوا شريطة، كيلعبوا الحجلة. إذا الفعل شنو هو؟ هو اللعب. قبيله شفنا الفعل هو الغناء، دابا الفعل هو اللعب. شنو الفعل اللي كيدار؟ لو فيرب هو jouer. لو فيرب jouer. لو سوجي دو فيرب يعني الفاعل اللي كيدير هذا الفعل هذا هما البنيات الصغار. إذا كما مطلوب منا دورنا على الفعل وسطرنا على الفاعل اللي كيقوم بالفعل. Nous finissons la partie de cartes. كملنا اللعبة ديال كارطة. يعني داك البارتية مثلا البارتية الأولى ولا الثانية كملنا واحد طرح كما كيسميوه طرح ديال الكارت. إذا شنو الفعل؟ هو الكمالة. كملنا الكمالة. شكون اللي كمل؟ حنا. يعني وحدين اخرين يقدروا يكونوا مازال لاعبين. حنا كملنا. نو فينيسون. اذا الفعل اللي كيدار هنا هو لو فيرب فينير، الكماله. شكون اللي كيدير هاد الكماله؟ هو حنا. عقلوا مزيان. الفاعل هو لو سوجي. الفعل هو لو فيرب. الحاجه اللي كدار هو لو فيرب. جو ريفليشي et je manipule. La phrase A. Un enfant joue aux osselets. يلا نعاود نختبركم بحال اللي فين هو الفعل هو جو. شكون الفاعل؟ هو الولد. الولد كيلعب دوك كريدة، دوك العظيمات. aux osselets. Des enfants jouent aux osselets. إذا لاحظ شنو غتلاحظ؟ un enfant joue aux osselets. شوف un enfant joue. Des enfants. شوف هنا شنو تغير؟ هنا شنو تغير؟ joue aux osselets. Observe. لاحظ الجمل. هاد الجملة هادي والجملة الثانية. Qui joue dans la phrase A؟ شكون اللي كيلعب في الجملة A؟ un enfant. واحد الولد. un enfant. عقل واحد الولد. Qui joue dans la phrase A قلناها un enfant. Et dans la phrase B, ce sont des enfants. أطفال. هنا طفل ولد وهنا أولاد أطفال. Que remarques-tu؟ شنو كتلاحظ؟ قلنا قبيلة on remarque que quand le sujet est au singulier, le verbe est au singulier. هذا هو الدرس ديال اليوم. l'accord du verbe avec son sujet. الاتفاق ما بين الفعل وما بين الفاعل. شنو لاحظنا؟ بأن ملي كان الفاعل مفرد الفعل كان مفرد، وملي ولا الفاعل جمع الفعل تا هو خصو يكون جمع. On remarque, نلاحظ que quand le sujet est au singulier,
من كيكون الفاعل في المفرد الفعل لو فيرب بصيف عليه كيتبعو اي او سينغوليي اي كون وعندما يكون الفاعل او بلوريال لو فيرب الفعل بصيف عليه يكون في الجمع. مثلا نعطيكم مثال بالعربية باش تزيدو تفهموا. مثلا الولد يلعب الكرة مثلا. هنا الأولاد ملي ولات الأولاد جمع غتولي ماشي يلعبوا الأولاد يلعبوا الكرة، لا، إذا الأولاد يلعبون الكرة بحال في العربية بحال الفرنسية. إذا الفعل كيتبع الفاعل. Observe les verbes. لاحظ الأفعال. Qu'est-ce qui change? Pourquoi? في الأفعال شنو كيتغير وعلاش؟ مثلا دابا هاد الفعل هذا شنو تغير فيه؟ هنا لاحظنا بأن لو سوجي شنو تغير فيه؟ تزادت لواحد اس هنا ما كانش، هنا تزادت اس و ان ولات دي، راه شرحناها في الدرس اللي فات. ان ولات دي. هاد الفعل هذا شنو تغير فيه؟ هنا جو ها او، هنا بانت لي او ان تي، زادت عليها ان تي. Dans les verbes, ce qui change, شنو كيتغير هما سي لا terminaison، هي الكمالة ديال الكلمة ديال الفعل. car elle passe du singulier لأنه كيمر من المفرد للجمع، كيتحول من المفرد للجمع. souligne هنا رابعا غيقول لك souligne سطر على les verbes des phrases suivantes، سطر على الأفعال ديال هاد الجمل هادو. sont-ils au singulier ولا au pluriel؟ غتبين لنا واش هما في المفرد ولا في الجمع. les enfants شوف اس وشوف اس. applaudissent شوف او ان تي. l'équipe championne ها لو فيرب سطرنا عليه، لو فيرب applaudir هي شجع. هنا لو فيرب اي au pluriel في الجمع لأن لو سوجي في الجمع بطبيعة الحال. son oncle هات خالو ولا عمو راه واحد ماشي بزاف. son oncle part هو يعني خالو يذهب part au club sportif إلى النادي الرياضي. إذا شنو كتلاحظ في لو فيرب؟ راه في سينغوليي مفرد لأن الفاعل مفرد. verbe au singulier. l'équipe joue، ليكيب فرقة وحدة، فرقة ليكيب الفريق، جو يلعب. لو ماتش المقابلة دو لا فينال مقابلة النهاية، سي ان فيرب او سينغوليي بطبيعة الحال في المفرد لأن ليكيب راها مفرد ماشي جمع. إذا هذا الأمر واضح، الفاعل كيتبع الفعل. سو كو جي ابخي شنو تعلمت؟ كون لو سوجي او سينغوليي من كيكون الفاعل مفرد le verbe de la phrase est au singulier بصيف عليه الفاعل كيكون مفرد. الفعل كيكون تا هو مفرد. un enfant joue، شوف هاي دايرين هكا بالحمر باش تفيق تحل عينيك مزيان. un enfant joue eux. quand le sujet est au pluriel كيكون الفاعل في الجمع le verbe est au pluriel بصيف عليه الفعل كيكون في الجمع. quand il y a plusieurs sujets كيكون بزاف ديال الفاعلين، مثلا محمد علي راه كيتسمى واخا هما مفرد من كيتجمعوا بيناتهم كيوليو جمع. لو فيرب اي او بلوريال. دي زونفون جو، مثلا الاطفال يلعبون دي اس او ان تي. وتا هادي خصكم تلاحظوها، واخا سلمى راه واحد وعيشه راه واحد راه ولاو جمع من تجمعوا. سلمى وعيشه راه ولاو بزاف، ولاو هن ما بقاتش هي، ولاو هن صوت. اذا جوج ديال المفرد ولاو جمع ولا ثلاثه ولا 10، لان الجمع في الفرنسيه كيبدا من جوج، يعني مثنى ما كاينش في الفرنسيه. صوت او ان تي. سي سكون ابل لاكور، هذا اللي كنسميوه الاتفاق. لو فيرب ساكور توجور افيك سون سوجي، الفعل دائما يتبع فاعله. مثلا خرج التلميذ
التلميذ يخرج، التلاميذ يخرجون، باش يكون التغيير واضح. جو فيريفي مي زاكي، نتأكد من المكتسبات ديالي شنو تعلمت. اونتور لا تيرمينيزون دي فيرب جوستيفي لاكور، دورنا على الكمالة ديال الأفعال باش كيكملوا، وعلل هاد لاكور الاتفاق كيفاش علاش فسروا لنا. لي في جو، لي في جو، هنا لي في راها في الجمع لأن لي في ما قلناش لا في. جو إذا هو شنو كيعوضها في لي برونو؟ كيعوضها إل أفيك إل أفيك إس، ماشي إل لأنه مؤنث، إل أفيك إس. هنا مصرفة في بريزون يعني كتكمل ب أو إن تي، راه جمع، هذا الفيرب تا هو كيكون جمع. الفتيات يلعبن دون لا كور دو ريكرياسيون، في الساحة ديال الاستراحة. لو جوور اللاعب صوت ا كلوش بي، كينقز برجل وحده، اللاعب كينقز برجل وحده. صوت ها هو لو فيرب كيساليها ب او لأن هذا مفرد، قبيله سالا ب او ان تي لأن هذا جمع، دابا سالا ب او لأنه مفرد. هذه هي لا جوستيفيكاسيون، هذا هو التفسير. ا كلوش بي بور فير باش يدير لو باركور، باش يدير داك المسار اللي مفروض عليه. إل إيفيت، هانت إل هو راه مفرد كيسالي ب او. دو مارشي يعني كيتفادى يدوز ولا يصطم على لي ليني، على الخطوطة. سي كاماراد لو روغارد، الزملاء ديالو كيشاهدوه، لو روغارد. إذا علاش درنا هنا او ان تي؟ واش غير شقطنا؟ لا، هنا سي كاماراد راها في الجمع، إذا هذا غيكون تا هو جمع. واضح؟ reconstitue les phrases associe les deux colonnes، باش تكون جمل عتربط بخط ما بين السوجي والفيرب ديالو. أناس جو أوز إشيك، أناس كيلعب شطرنج. تقدر مثلا تقول لي أناس غيسبيغ سولو، ممكن نقبلها منك. علاش؟ لأنك ما غلطتيش في الدرس ديال اليوم. الدرس ديال اليوم هو أنها تكمل، ما ديرليش هادي أناس ودير لي أو أن تي هنايا. ولكن إلا قلتي لي أناس غيسبيغ، أنا بانت لي أناس كيغيسبيغي سولو، يعني ما تقدرش تحيدها لي. ولكن الخلط اللي ما نقبلوش هو أناس مارش فيت، مارش فيت ما نقبلهاش لأن كيسالي ب أو أن تي. ولكن مع تكمل عاد تكتشف بأن أناس ما تصلحليش تمشي غيسبيغ سولو، لأن هاد لو ناجور غيبقى بلاش. فهمت؟ ما تقالوش الجملة ديالو. ندوزو لابال، لابال الكرة. غوبوندي كتنقز، اور دو تيران كتبومبا خارج الملعب. لابال غوبوندي اور دو تيران، إذا صحيحة كتسالي ب إي تي. لابال مفرد. لي روندونور، إذا بالغامضية تكون عندها هادي أو أن تي، بالغامضية بلا ما نشوف هنا، قبل ما نشوف. لي روندونور marche vite لأن le verbe s'accorde avec son sujet. Son sujet est au pluriel, le verbe سيكون au pluriel. Le nageur السباح respire sous l'eau. إذا ما عاد توصل لهادي عتعرف بأن هادي صالحة لهاديك كثار من أناس. إذا من هادي نقلبوا الأناس على ديالو هي جو وزيشيك. واضحة؟ réécris la phrase en mettant le sujet au singulier. عندك هاد الجملة هادي قال لك عاود كتبها وترد لي هاد لو سوجي الفاعل ردو على واحد. سيدي ما بقاوناش بزاف ديال اللاعبين، ردنا على لاعب واحد. لي جوار اريف او كلوب، هادو بزاف جاو او ان تي كيما قلنا، جاو للنادي. هذا ما جا واحد فيهم غنقولوا لو جوار، اللاعب جا للنادي. وهكا سالينا.